يابا السلام عليكم احلى الاخوة واحلى المتابعين، تحيات اخوكم ابو فهد. مثل ما عودناكم نبدي فيديونا بالصلاة على محمد وال محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وال محمد خير المرسلين. حبايبنا واخواننا، نتاسف عن الانقطاع، بس تعرفون والله العظيم الدنيا تلاهي وملتهين شغل. اي والله شغل ومشاغل الحياة وهاي المراجعات وهاي اوروبا، ما حد قاعد بيها مرتاح. الحمد لله والشكر على كل حال. حبايبي خلني احكي لكم الجديد عندنا. الجديد عندنا الدجاج كله راح يطلع ان شاء الله، ما راح ابقي دجاج بعد من ورا سالفة تكرمون الجريذيه، لان الجريذيه كثرا عندي. تمام حبايبي، فالدجاج بعد ما ابقي، انتهت شغلته. بسم الله، اللهم صل على سيدنا محمد وال محمد. حبايبنا هاي الزواجل المخاليف، هاي البراجه مالتها، هاي الزواجل المخاليف، هاي ان شاء الله بعون الله، التسهيل من الله، سنة تجي شهر الواحد راح ابلش السابق بيها. طبعا مو كلها لان بيهن عندي مو محلقات، بس المحلق يدخل سباق. زين، والتسهيل من الله ان شاء الله تتجاوب ويانا الطيور، وان شاء الله البي خير الله يقدمه. الطيور اني اكثر الحوامل عندي شهايد بيه، امهاتها يعني شهايد واسطنباتها والامور طيبة. هاي بالنسبة للزواجل، هاي البراجه البارحة نظفناها. طبعا على التنظيف تعرفون براجه هواية وحمام هواية، فما اقدر يوميا انظف، فكل يومين والثالث انظف لي برج. ماشي حبايبي. طبعا صورت لكم فيديو البارحة اني ومسحته. بسم الله، اللهم صل على سيدنا محمد وال محمد. حبايبي هاي المفتوحة، هاي المفتوحة، هاي الكمرليات والشعل الاسود والالايج والكورنكات الافحل. هاي المفتوحة، الشعل الاسود والكوامر والالايج الافحل. زين، اي طبعا هذا من ذني امهات تحاجيل. اي مو هسه حصور لكم جوا الشعل الاسود والكوامر امهات شراويل وتحاجيل جوا. زين، بسم الله الرحمن الرحيم. خليني نبدي لكم من هذا. طبعا هذا سطحكم. اي هاي همين سوينا له ادامه قبل كم يوم وتنظيف هذا ال loft. طبعا سولفت اني بالمقاطع، المقطع السابق، الجريذيه لعبا بينا لعب. هاي دت حوامي دتانيني عشيها بعدها متعشي. بسم الله، اللهم صل على محمد وال محمد. هذا حلالكم يابا. هاي الفحل مالتنا ان شاء الله، هاي الفحل مالتنا. زين، هاي الفحل مالتنا. بسم الله، اللهم صل على سيدنا محمد وال محمد. اكو ولد بالفيديو كل ما انشر فيديو يعني ما اعرف يتضايق من نقول طيور درجه اولى. عمي طيور هاي نقش، مو درجه اولى، فوق الدرجة الاولى. اذا اكو طير فوق الدرجة الاولى، هاي الطيور مال مطيار. طبعا حبايب القلب، وطيور كلها تحاجيل بغداديه، وعندي بيهن كم طير ابو تحجيل، بس اكثريتها تحاجيل بغداديه. زين، طيور صلوات على محمد، رمانيات، صابغات. ما عندي طير بيهن ما صابغ، ما عندي طير بيهن ما صابغ. طبعا هي مو بس هاي الفحل، هسه راح اصور لكم. وعندنا حمام ان شاء الله الاسبوع هذا هم ان شاء الله بعون الله راح يجي. زين حبايب القلب، هاي حلالكم. هذا الحمام من عندنا، فضل رب العالمين. انا وعدتكم قلت لكم لكل مجتهد نصيب. الانسان من يتعب يحصل نتيجة زينة. هاي الفحل صورت لكم اياها، هاي الكوامر والشعل الاسود والالايج. طبعا ذني وياها الهمه وياها الامهات تحاجي. بسم الله، اللهم صل على محمد وال محمد. باي باي لكم يدورون 10 بعد يوم 20. هاي الطواير حبايبي، هاي هم كوامر، الايج، شعل اسود. هذني الفضاض البيض شعل اسود، الفضاض البيض ذني شعل اسود. طبعا الطيور كلها مفروده الطيرة عن الفحل من الشهر الثاني الله اطبقها. زين، لان تعرفون الجو يمنا رطوبة وما عندنا طير، يعني لا تطبق حله هيك موسم يبدي عندنا الزاق الصحيح من الثاني وشيل ايدك من شهر الثاني اطبقوا خطيتك برقبتي. بسم الله، اللهم صل على سيدنا محمد وال محمد. زين، هاي الطواير صورنا لكم اياها. هاي الفحل مفتوحة قدامكم، هاي الفحل. طبعا هي هسه هاي شوفون هاي الصعده هسه مو صعدن هنا كم قرن ذني الالايج والهاي هنا مخرجات. بس هسه قدامكم يجوز جيت الصقر. هاي الاجواء اليمنى، الصقوره ما تفارقنا. بسم الله، اللهم صل على محمد وال محمد. حبايبي هذا الحمام اني باسله دبده طلعه، حظكم وبختكم، بيهم طير معيوب، بيهم طير يتعيب. شوفوا لي اياهن، شو هذا ندلع مو ياهن، هذا مال شعل باحمر اني ذابه، يعني هذا ما يطلع الطير. هذا الحمام اني عازله باسله دبده طلعه. شوفوهم بيهم طير مو حلو، بيهم طير مو زلفين، بيهم طير مخنق، على هذا الحبش ابو تحاجيل. طلع لي بيهن حبش اليوم. زين هذا، وعندي هاي طيره وفوقها طيره، طيرتين، استغفر الله يا ربي. شوفوا لي اياهم، هذا الحمام اني عازله دبده طلعه، واذا ما جت قسمته ولو هو يروح يعني ما يبقى. اذا ما جت قسمته فحمامات كلهن اني باسلهن طيور درجه اولى، يعني ما بيهن لا طير بيه نعال لا طير بيه ريش، يعني ابقيهن ما عندي مشكلة، ارجع اطبقهن. بسم الله، اللهم صل على محمد وعلى محمد. يابا هاي الطواير مالتنا، هاي الحلويات، قيمر السده، شو يسموها هاي يسموها. طبعا اكثر البيض شعل باحمر. هاي الطواير مال، مو بس هاي، عندي بعد طواير هسه اشوفكم اياها. هاي الطواير مالتنا يا برودة. بسم الله يابا، ورجعنا وياكم تكملة الفيديو. هذا جوال صديقي الماني خطيه يجيب لي شو اسمه اكل للدجاج. اي على العموم ما ادري صورت لكم اياهن ما صورت لكم اياهن حبايبنا. هاي الطواير الشعل باحمر. زين هسه حشوفكم لفح الفاردهن باللوفت جوا، وهاي باقي الطواير. ما اريد اطول عليكم الفيديو. هاي باقي الطواير مالتنا. زين هذني اللي بيهن ملاعب العيد انا اعشقهن اموت عليهن. هذني طبقات مال الشعل باحمر، طبعا هاي طبقات الشعل باحمر. هاي بالنسبة للطواير هنا حبايبنا. بسم الله الرحمن الرحيم. نجي هنا على هاي البراجه. طبعا هاي البراجه هذا السياج حبايبي الاسبوع القادم راح افلشه كله. دا تشوفون هاي الحفر دا تصير جوا، هاي جريذيه وفار، هذا كله راح ينشال. بس هذا القفص هذا النيتشه انطيهن او احرقهن بعد ما اريدهن، وراح تندق براجه هنا من الطول للطول. وهاي الواجهيه ايضا راح تتفلش، هاي ايضا الواجهيه كلها تتفلش، راح تصير واجهيه مثل هاي البراجه جوا. تسهيل من الله. هاي الاسبوع القادم ان شاء الله، وان شاء الله بعد ما اقطع عليكم بالفيديوهات حبايبنا. هاي بالنسبة لهاي البراجه، هذني البقن عندنا بصاروه يمكن 4 ازواج بصاروه، وهذني التيديات زوجين، و3 ازواج زرق عراقيات الرماديات، ذني العراقيات مالاتنا مالهن. هاي بالنسبة لهاي البراجه. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى محمد. بالنسبة للزواجل هاي البقت عندنا الدايه مالتنا الزواجل، هاي اغلبها شهادات هاي الطيور. اني طبعا اصدقائي المقربين يعرفوني احب التشيني والطويرني، اعشقهن. هاي وياهن تقريبا 3 فرخات 4 فرخات بعد المخرجات. هاي الزواجل مالتنا الدايه، هم خففنا وقللنا يعني وياها. بسم الله الرحمن الرحيم. هاي اللايج والكوامر هالموسم ان شاء الله، هالموسم التسهيل من الله حنطلع لنا فد 50 بس، بال50 60 بس نياشين حنخرج بيها. هاي الحواوين تدور اكل. بسم الله الرحمن الرحيم. عذرونا شوية اللوفت والله العظيم دا اشتغل. طبعا انا هذا الليمون ما اقطعه بالشتاء، وهاي المكملات الغذائية هي لازم تصير هوسه. حبايبي الاكل مالتهن ايضا بدلته، تشوفون هذا الاكل ما شاء الله كنت اعطيهن اكل والله هم نظيف. طبعا هو اكلهم هنا اغلبه نظيف، بس دورات يعني رحت عود افرقها قونيه ب 13 ب 14 يورو، بس والله بيتراب. بس هذا شوفوا شلون اكل، وحتى حبته ناعمة ما شاء الله، وكل شيء بيه، وهم مو غالي والله. على العموم بسم الله الرحمن الرحيم. خلينا نذبلهن ذني شوية يضوهن الصقر. نعرف هن مخرجات يطيرن حبايبنا واخواننا ومتابعينا. اللهم صل على محمد وال محمد. يابه هذني طبعا من خلال هذا الفيديو نوجه له تحية لاخونا ابو فادي ببلجيكا، اخذنا من عنده ذني الشعل الاسود والكوامر. هاي الكوامر وطيور شراويل وتحاجيل ما شاء الله. اللهم صل على محمد وال محمد. هذني الشعل الاحمر هاي الفحل مالاتي اللي شوفتكم طوايرهم. طبعا هاي اكثر هالشعل الاحمر جاياتني من العراق. الشعل الاسود اللي اخذتها تحاجيل وشراويل 5 6 قصب، بس اني حافها زين. وهذني وياهن كم فحل اشعل باحمر. زين حبايبنا، هاي بالنسبة لهذا الحمام لهنا هذني، وراح افردهن هسه، هم راح افردهن. شوفوا من ورا الجريديه ايش سويت. باعوا شلت السقف حتى بعد لاكو ختله مال فار، لان طبلني الصراحة طبا، لان هذا يظل يحفر يظل يحفر يظل يحفر يظل يحفر، يطب لك يعني يطب لك ما يعوفك. هذا ال loft هاي بهالطريقة سويت هاي التعلاقات للخزانات والهذني مال الطيور مال الحمام. زين بسم الله اللهم صل على محمد وعلى محمد. حبايبنا هاي الطواير المخاليف، هاي الطواير المخاليف، هاي الطواير المخاليف، هاي الطيور اللي راح نزققها ان شاء الله. وهاي الطيور مخرجه طبعا، هاي الطيور اللي ان شاء الله راح ندق بيها حله. هذا الفضي اشعل باسود، بلكت الله يطلع فحل. وهاي البيضة شعله باحمر من مالت امها التحاجيل من الطواير ما طلعتها برا. هاي الطواير حبايبي انا شوفتكم صورت لكم، لان هسه خاف احد يقول لي ابو فهد ذيك الطواير بيها بدرنقات وبيض هواي. زين فهاي التكملة مال الطواير اللي الفحل البرة. تمام. هاي طبعا هاي البراجه مالتها البارحة منظفها اقسم بالله العظيم، بس تعرفون حمام، تدرون حمام هو ايش عنده غير الوساخه. هذا البلقاع هسه خاف احد يسالني هذا كله كلس، هذا الطابوق الاحمر. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد. باعوا حبايبي هيك صار نظام اللود. يا الله اللهم صل على محمد وآل محمد. هاي الطواير، هذني الطواير هسه راح اشوفكم الفحل مالتها. هاي الطيور امها التحاجيل، هاي كلها الطيور شراويل وتحاجيل. هاي الفحل مالتها، هاي مالتي القديمة. هاي الطواير الطيور كلها رمانيات، كلها رمانيات، ما بيها طير مو صابغ وما بيها طير مو رماني. عندي لو طيرتين لو ثلاث طواير تحاجيل بغداديه، الا الباقيات كلهن شراويل وتحاجيل. بس اني احفن والله، يعني اني يعني مو تقول حوا معارضها للبيع، هذا اللي يعوف تحجيله يدفع، هذا البياع شراي. يعني انا هاي الطيور ما ابيع من عندها، اني هاي الطيور مالتي، طيوري لا اطلع من عندهن ولا ابيع من عندهن. زين هذا الحمام اللي عندنا والحمد لله والشكر، خير من الله. زين الطيور هاي دستنقيهم طير طير، والله من كل 20 30 طير، بس هاي اكثرها من جوا طيوري. هاي مو مشترى، هاي عندي طيرتين ثلاثة بيهن، الباقيات اكثرها من جوا طيوري. زين وان شاء الله بعد ما نقطع عليكم وما نطول عليكم بالفيديوهات. بسم الله اللهم صل على محمد وال محمد. افلح من صلى على محمد وال محمد. حبايبنا هاي الفحل، تونس حجي ومتع لي نظرك. هذا ابو زيج، هذا يمكن اقول لك اقوى طير عندي بالقناة. عندي طبقات مال الشعل باحمر اثنيناتن، هذا والورا ذاك ابو الغود كان ارفلي باحمر، يتدللون علينا. هذا حمامكم يابا. هاي الفحل ما مزير عليها بالبراجه، كل برج خالي تقريبا ب 25 30 طير. زين. وطيور ما زير عليها، براجه فارغه. زين، وعندنا حمام ايضا راح يجي عقب باكر اذا الله سهل وراد ان شاء الله. هذني عندي بيهن 4 صلم شراويل وتحاجيل خالهن وياهن. هذني الطيور مقفلات كلهن امهات تحاجيل، ما بيهن طير ما بي تحجيل. بس عندي تحاجيل وشراويل قوية خط اول، وعندي لا تحاجيل يعني احنا نسميها، احنا نقول بغدادي بس هي مو بغدادي، تحاجيل قوية يعني. لعيونكم احلى الاخوة واحلى المتابعين، حبايبنا واخواننا ومتابعينا، وعذرونا مرة ثانية على الانقطاع، بس تعرفون والله العظيم تطلع لك شغله منا، تطلع لك سالفة منا، تطلع لك عمله منا. زين، هاي الدنيا تلاهي، والحمد لله والشكر. هذا حمام اخوكم ابو فهد من اراضي المانيا، ونرجع ونقول عمي الحمام ترى انخلق للتعارف، لا تزعل اخوك ولا تزعل صديقك ولا تزعل جارك ولا تزعل لك واحد على مود طير ما يسوى. اني من خلال هاي القناة ومن خلال وجوهكم الطيبة الحلوة تعرفت على عالم بالعراق، تعرفت على اوادم، على ناس محترمين جدا باوروبا. تحياتنا لهم وتحياتنا كل الجناية باوروبا بدون استثناء، ما اذكر اسم واحد وواحد يزعل من عندي. لعيونكم اخوتي وحبايب قلبي ومتابعينا واخواننا. هذا حمامكم، ونرجع ونقول الحمام احلى شيء بالدنيا وانخلق للتعارف. تحيات اخوكم ابو فهد من اراضي المانيا.